السلام عليكم ومرحبا بكم على القناة. كما وعدتكم وليت لكم فيديو جديد اللي يهضر على الحمل. حبيت نهضر لكم في هذا الفيديو الثالث على الاشياء اللي نستعملها في هذا الحمل ديالي. بقاو معايا وتابعوني. الاشياء الاولى اللي نستعملها اللي حبيت نوريها لكم هاد البروصه هديه، هي اكسفوليون ودير المساج للجسم. من هاد الجهه هي بروصه هكذا كما راكم تشوفوا، ومنا فيها هاد الحبيبات هادوما باش يعاونوا باش تديروا المساج في الجسم تاعكم، تعملوه بشكل دائري، ولا حبيتو تكسفوليوه يعني تقوميوه تدوسيوه بهاد الجهه هذه اللي فيها البروصه هذه البروصه هذه مخدومه من البامبو. راهو طوندونس هذا العام يهضروا غير على البامبو ما نعرف هاد الحطب اذا جاهم رخيص ولا ما نعرفوا شنو. اذا انا صبتها في وينر، شريتها ب7.99، ما كاش هنا البري تاعها 7.99 هكذاك. ما كانتش غاليه. تسبوها تاني في امازون، راهي متوفره في بزاف جوايه. كاين تاني هذه اللي صبتها تاني في وينرز، هديه مليحه لا سيركولاسيون سانغين، للدوره الدمويه تاع الرجلين. على بالكم راح الحامل كي يكون هذاك البوا هذاك تقل هذاك على رجليها، راح يتسبب لها في الوجع في الرجلين وكلش. اذا هديه هاد شو رولر كما راكم تشوفوا كيفاش راهي دير يعني راني نلعب بها شغل طوموبيل. هديه تجوزوها على الجسم تاعكم. نوريكم لومبالاج، خبيتو غير باش نوري لكم كيفاش تقدروا تستعملوها. هنا كما تشوفوا تستعملوها في الفخذ، وتستعمل عندها عدة استعمالات. تستعملوها في ليونش ديالكم، في المؤخرات، تستعملوها على اليدين، تستعملوها هنايا في لي مولي ديالكم. هاكي كيما هنايا راكم تقراو، حابش يجيني الفوكس مليح عندها بزاف لي زافونتاج. توسي لا سيركولاسيون سانغين، تماسي لكم تماسي الجسم من لي فيرجيتور، تماسيه من تاني كيفاش نقولوا لا سيلوليت، باش لا سيلوليت هذيك تستومبا شويه ما تبانش بزاف. اذا هذا في فتره الحمل هذا راني نستعمل فيه. هذا هو البروصه هذه راني نستعملها للجسم باش نحافظ عليه شويه. عندي سرين تاني راني نستعملهم، سر اخر للجسم ديالي. عندي هذا الويل دو كوكو، زيت جوز الهند، اللي نستعملوه باش نيدغاتي الجسم ديالي في منطقة كيفاش نقول البطن. على بالكم بلي هذاك البطن قد ما يكبر الصغير راح يتبدلكم يلتيغ على هذاك اللحمه تاعكم هذيك، ويظهر فيها لي فيرجيتور، يظهر فيها شغل هكذاك شتو واحد لي فيرجيتور ما نعرفش نسميهم لكم. راح يفسد لكم شي الكرش تاعكم. اذا هذا راهو يدير عملك شغل بوماده بلا ما تخسروا دراهم على بومادات يقولوا لكم بلي راح ينحو لكم فيرجيتور. كاين لي بوماد سبيسيال لي فيرجيتور تاع لا فام انسانت، مي راح نقول لكم انايا 100% يديروا كامل نفس الشيء. شوفوا نتوما والبيجي تاعكم كامل يواسيو نفس الشيء. ما تحطوش دراهم كبار بزاف على جعل اشياء هما راح يوعدوكم بها في اكيد سورتو في البوبليسيتي كلش. ما حيدير برك الاشهار على البوماده تاعو باش يبيعها. مانيش حابه نكسر ماركات ما نقولكمش عليهم بصح
انا هذا اللي نستعمل فيه. وسر اخر هو ماء الورد اللي نديروه في الليل باش نطوني فيه الوجه تاعي ونرفريشيه، نعطيله شويه بروده، نعطيله نقاء ونطوني فيه تاني نفطنه. عندي ايضا ما نساوش تتقاسموا مع الطبيب تاعكم. انا الدواء اللي مدهولي ما تنساوش تقاسموا مع الطبيب ديالكم. هذاك كش ما عندكم مشكل صحي ولا كش ما عندكم فشله ولا كش ما حاجه، هو كيدير لكم هذوك لي بريليفمون سانغان، يعير لكم الدم، هو يشوف واش يخصكم، اذا خصكم الفاغ الكالسيوم. كيما هنا يمدوا هذا من اول شهر تاع الحمل حتى الاخر تشربوا المرأة، حتى ولا كانت ترضع تكمل تشربوا. هذا نشرب انا وحده كل صباح تاع نسلي. حبيت نعطيكم فكرة فقط. الحاجة اللي نستعملها ايضا هو ساكودو. مانيش نلبس كاع السيكان خاطي يطيحوا لي على كرشي وجعوني، حتى سورتو دوكا كي بدا يتقرب شويه، راني في الثالث تريماس وكلش شويه ثقيله، راني ما نقدرش نرفد السيكان الحقائب هذوك. ديجا يديروا لك سطر في الكتف تاعك، يديروا لك على البطن ديالك، يعبزوا لك عليه كلش. راني نستعمل ساكودو، هذا فكره فقط باش نقاسمها معكم، باش نحط فيه الكواغ تاعي، نحط فيه اشياء عديده. من احسن يكونوا في الظهر خير ما يكون هكذاك في الكتف، صوف اذا ترفدوا حاجه خفيفه. نحط فيه تاني القرعه تاعي تاع الماء. راني نعاود لكم كل خطره ما تنساوش الماء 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 هو سر الحياه. هو السر الكبير، السر اللي تعرفوا كل مرأة بصح تعمد ما ديروش، هو سر الحفاظ على جسم يكون رطب، نضارة للوجه، جسم يكون فيه صحة جيدة. إذن الماء نعاود لكم كل خطرة هضرت لكم فيه الفيديو الأول والثاني، ونعاود لكم عليه في الفيديو الثالث. ما تنساوش، ما تعمدوش برك هكذاك باش ما تشربوش الماء. أنا نمشي دايما معايا قرعة باش نشرب أكثر ما يمكن. اخر حاجه حبيت نقولها لكم، اذا كان عندكم مشكل في هذوك كما نقولوا في لي فاريس، ما تنساوش تقولوا للطبيب تاعكم يفو بريسكري، يكتب لكم ورقه باش تروحوا تشرو. كاين دي با سبيسيال لل لا سيركولاسيون سانغين، يعاونوا لكم تلبسوهم كل يوم باش يعاونوكم باش ما يجوكمش هذوك لي فاريس اللي حيفسدوا لكم كاع رجليكم وتاني يوجعوا بزاف. ايضا شيء ثاني باش ما ننساش، كاين لا سينتور دو ماتيرنيتي، اذا حبيتوا تشريوها شريو لا سينتور دو ماتيرنيتي اللي تكون فيها شد للظهر، خاطر كاين لي سينتور ماتيرنيتي يكونوا رقاق بزاف، يجو شغل سينتور تاع سروال، هما لا لازم تكون خشينه، سورتو في الظهر، تشد لكم الظهر ديالكم مليح، تكون عندها قساوه باش من جهه الظهر باش تشد لكم الظهر مليح، ومن بعد تجي تشد منطقه البطن من الاسفل باش باش تعاونكم شويه في الثقل تاع البطن، سورتو يكون في الثامن او التاسع تاع اسم الاواخر تاع الحمل. نورمالمون راني هدرت لكم على كلش، ان شاء الله تكونوا استفدتوا. اذا عندكم استفسارات اكتبوا لي في التعليق، اذا عندكم حاجه تنصحوني بها قولوا لي، اذا عندكم كاش دي سيكري نتوما راكم تستعملوهم في فتره الحمل قولوا لي تاني في التعليق. ما تنساوش تشتركوا وتبارطاجيو وديروا لي لايك، وانا بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير ويا منعش.